قال ابن أب واسمه محمد الله في كل الأمور أحمد مصليا على الرسول المنتقى وآله وصحبه ذوي التقى. وبعد فالقصد بذا المنظوم تسهيل منثور ابن آل الرومي لمن أراد حفظه وعسر عليه أن يحفظ ما قد نثر. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودندموچنا إن شاء الله بزاريو كفل غزياتين بالفو إعراب جمرا نويقومنا. وأما إن وأخواتها فإنها تنصيب الاسم وترفع الخبر زيغان قماني نبرو وهي إن مثلوان جمرا. قال المصنف رحمه الله وهي إن وأن. وهي الواو استئنافية مبنية على الفتح. هي ضمير للمفردة المؤنثة الغائبة في محل الرفع مبتدأ مبنية على الفتح. إن في محل الرفع خبر مبني على الفتح. أنت أو إن خبر مرفوع على رفعه ضمة مقدرة على الآخر منع من ظهورها اشتغال محل بحركة الحكاية. هلت. أو إن خبر مرفوع على رفعه ضمة ظاهرة في آخره. صوست. أو إن خبر مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره ولم ينول العالمية والتأنيث المعنوي باعتبار الكلمة. والجملة من المبتدأ والخبر جملة مستأنفة لا محل لها من الإعراب. وأن الواو عاطفة مبنية على الفتح. أن في محل الرفع معطوف مبني على الفتح خبر بمهون مالنا إن لي. أنت أو أن خبر مرفوع علامة رفعه معطوف تبعه بالرفع علامة رفعه ضمة مقدرة على الآخر منع من ظهورها اشتغال محل بحركة الحكاية. أو أن معطوف وللمعطوف حكم المعطوف عليه تبعه بالرفع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. أو أنه معطوف تبعه بالرفع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره ولم ينول للعالمية والتأنيث المعنوي باعتبار الكلمة. أردت مالنا. ولكن الواو عاطفة مبنية على الفتح. لكن في محل الرفع معطوف مبني على الفتح. أو لكن معطوف وللمعطوف حكم المعطوف عليه تبعه بالرفع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الآخر منع من ظهورها اشتغال محل وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الآخر منع من ظهورها اشتغال محل بحركة الحكاية. هلت. ولكن معطوف وللمعطوف حكم المعطوف عليه تبعه بالرفع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. أو لكن معطوف تبعه بالرفع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره ولم ينول العالمية والتأنيث المعنوي باعتبار الكلمة. بتأم تدقاقامي سلون أنه يالفكت يالوت. وكأن الواو عاطفة مبنية على الفتح. كأن في محل الرفع معطوف مبني على الفتح. أنت أو كأن معطوف وللمعطوف حكم المعطوف عليه تبعه بالرفع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الآخر منع من ظهورها اشتغال محل بحركة الحكاية. وكأن معطوف تبعه بالرفع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. أو كأنه معطوف تبعه بالرفع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره ولم ينول العالمية والتأنيث المعنوي باعتبار الكلمة. أردت لا كأن لا يبايهون أردت إعراب لنجلس أو منشلو بالفو تمرتاج اللي عندنا السانو كأن بسيطنات ويس مركبنات يميل قول الله بسيطنات مالت كأن سيجمر بزيه لاينات مركبنا مالت دقمو إننا كافو التشبيه باند لي هنا كأن اللي هونو يشالوت يميل مذهب علنا مركبنا تشو ويم دقمو ككافنا ككاف الجارنا كإن يتوت أتاك علنو قال عند إعراب بيتشانا ميهونو كأن معطوف تلاله وللمعطوف حكم المعطوف عليه تبعه بالرفع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الآخر منع من ظهورها اشتغال محل بحركة الحكاية. إهم بيتشانا من قالس أو معلنا سلازي أردت ميهونو مركب አይደለችም በሚለው መذهب በሲጥነች ማለትም ከአነ አረቦች የሚጠቀሟት ቃል ናት ተካፍና ተኢነ ያዋቀሯት ሳትሆን ባለው ነው አራት ያረብ ነው ማለት ነው። طيب وليت الواو عاطفة مبنية على الفتح. ليت في محل الرفع معطوف مبني على الفتح. أو ليت معطوف ولمعطوف يكون معطوف عليه تبعه بالرفع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الآخر منع من ظهورها اشتغال محل بحركة الحكاية. أو ليت معطوف وللمعطوف يكون معطوف عليه تبعه بالرفع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. أو ليت معطوف وللمعطوف يكون معطوف عليه تبعه بالرفع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره.
أراد. ولعل الواو عاطفة مبنية على الفتح، لعل في محل الرفع معطوف مبني على السكون مبني على الفتح واحد عند. أو لعل معطوف وللمعطوف يكون معطوف عليه تبعه بالرفع علامة رفعه ضمة مقدرة الآخر منع من ظهورها اشتغال محل بحركة الكحولات. أو لعل معطوف تبعه بالرفع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. أو لعل معطوف وللمعطوف يكون معطوف عليه تبعه بالرفع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره ولا من أول العالمية والتأنيث المعنوي باعتبار الكلمة. أردت تقول فعل مضارع مرفوع لتجرده من الناصب والجازم وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره وفاعله ضمير مستتر فيه وجوبا تقديره أنت. أنت ضمير المخاطب في محل رفع فاعل مبني على السكون. التاء حرف دال على الخطاب مبني على الفتح. إن زيدا قائم. إن حرف نصب وتوكيد تنصب الاسم وترفع الخبر. زيدا اسمها منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. طيب زيدا اسمها منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. قائم خبرها مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. إن مع اسمها وخبرها في محل النصب مقول القول لا تقول ما لنا. وليت عمرا شاخصا الواو عاطفة مبنية على الفتح. ليت حرف نصب حرف تنصب الاسم وترفع الخبر. ليت حرف تمن من أخوات ليت من أخوات إن تنصب الاسم وترفع الخبر. عمرا اسمها منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. شاخص خبرها مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. ليت مع اسمها وخبرها في محل النصب معطوفها. إن زيد ليت عطفا في كونها إيش الحكاية في كونها مقول القول لا تقولوا معمول ويم دمو مقول القول بمهون مالنا. وما أشبه ذلك الواو عاطفة مبنية على الفتح. ما اسم موصول لا يتم معناها إلا بصلة واحد في محل النصب معطوفة مبني على السكون. أشبه فعل ماض مبني على الفتح وفاعله ضمير مستتر فيه جوازا تقديره هو ضمير المفرد المذكر الغائب في محل الرفع فاعل مبني على الفتح. ذلك ذا اسم إشارة يشار بها للمفرد المذكر الغائب لمقارنتها باللام. اللام لبعد المشار إليها الكاف حرف دال للخطاب مبني على الفتح. والجملة من الفعل والفاعل صلة الموصول لا محل لها من الإعراب. ومعنى إن الواو عاطفة أو استئنافية مبنية على الفتح. معنى مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الآخر منع من ظهورها التعذر. ومعنى إن معنى مبتدأ ደግሞ مرفوع ነው የሚሆነው እዚህ ቦታ ላይ ግን ረፍዑ ግልጽ ሳይሆን ቀረ መጨረሻው አሊፍ ስለሆነ ነው። የአንድ ቃል መጨረሻ አሊፍ ከሆነ ሐረካን ማስተናገድ አይችልም ሁሌም በተቅዲር ነው የሚደረገው። ስለዚህ معنى مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الآخر منع من ظهورها التعذر يبال. معنى مضاف إن في محل جر مضاف إليه مبني على الفتح عند. أو إن مضاف إليه والمضاف إليه مجرور بالمضاف وعلامة جره كسرة مقدرة على الآخر منع من ظهورها اشتغال محل بحركة الحكاية. خلت أو إن ومعنى إن بمقرات شلاله مضاف إليه والمضاف إليه مجرور بالمضاف وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. خلت ሶስት أو إن ومعنى إن عندما جمروا عن نبابا مالنا نقرقن الليال مضاف إليه والمضاف إليه مجرور بالمضاف وعلامة جره الفتحة الظاهرة نيابة عن الكسرة لأنه اسم لا ينصرف والمانع له من الصرف علتان فرعيتان من علل 90 وهما العالمية والتأنيث المعنوي باعتبار الكلمة. طيب وأن ومعنى إن وأن الواو عاطفة مبنية على الفتح. أن في محل الرفع معطوف في محل الجر معطوف مبني على الفتح. في محل الجر معطوف مالت ومعنى أن عند مالتنا ومعنى أن عند مالتنا في كونها مضافا إليها مضاف إليه بمهن متعطفوا إن لا مالنا ما أن يتضيفبت معنى يعلو مالنا. سلازي وأن الواو عاطفة مبنية على الفتح. أن في محل الجر معطوفة مبنية على الفتح عند. أو أن معطوف وللمعطوف حكم معطوف عليه تبعه بالجر وعلامة جره كسرة مقدرة على الآخر منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة الحكاية. قلت أو أن ومعنى إن وأن
بلو مقرات يشالان وأنين الواطفة أنين معطوف تبعه بالجر وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره صوص أو أن معطوف ولي معطوف حكم معطوف عليه تبعه بالجر وعلامة جره الفتحة الظاهرة نيابة عن الكسرة لأنه اسم لا ينصرف والمانع له من الصرف علتان فرعيتان من علل 90 وهما العالمية والتأنيث المعنوي باعتبار الكلمة طيب ومعنى إن وأن للتوكيد اتشل ببلولين للتوكيد اللام حرف جر مبنية على الكسر جميل التوكيد مجرور باللام وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره الجار والمجرور متعلق بواجب الحذف لوقوعه خبرا تقديره كائن منسوب للتوكيد بالنسبة الجزئي للكلي يبالال لاميتو من دنات حرف جر التوكيدي مجرور جار مجرور من جاي يازر كتباله كائن ثابت منسوب على ولا ينتلتلال منسوب للتوكيدي بالنسبة الجزئي للكلي يزين ترجم متعبتالو طيب أو اللام حرف جر زائد مبنية على الكسر قدم زائد ملك على التذكمكم أو جن أو اللام هلتين أو اللام حرف جر زائد أو اللام حرف جر زائدانج مبنية على الكسر طيب التوكيد خبر نو من له التوكيد خبر مرفوع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الآخر منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة الحرف الجر الزائد ሁለቱን ኢዕራብ መለየት ግድ ነው መጀመሪያው ላይ ምንድነው ያልነው ላሚቱ حرف ጀር ነች التوكيد مجرور ነው ይሄ ጃር መጅሩር ነው خبر ሆኖ ለሙብተዳው ማነው ሙብተዳው ማዕና ለሚለው ለሙብተዳው خبر ሆኖ ያገለገለው ጃር መጅሩሩ ባንድ ላይ ነው ጃር መጅሩሩ ባንድ ላይ ሆኖ ነው አሁን ግን ላሚቱ حرف الجر ነች አዎናት ግን ዛኢዳናት ተባለ زائدانات مالت جار مجرور متعلق في كذا يبال مالت ترجم اللاتم مالنا ومعنى إن التوكيد عند مالتنا التوكيد لا ما متاجلجلو توكيد قال هنا بس تكرر ليلا بوتا حرف الجروج متاسبب باتشو ترجم على تاسبب بات مالنا بنجارات الله يزيد مساسي إعراب بسم الله الرحمن الرحيم لا يعرفان بسم الله ያለው ባኢቱ አስልያ ስናደርጋት መሰረታዊ ወይም ደግሞ መልእክትን ያያዘች ናት ብለን በመናስብበት ጊዜ መንጠልጠያው ወይም አቅራኡ ወይም ቂራአቲ ይሆናል ብለናል ወይም አቅራኡ ወይም ቂራአቲ ላይ እንጠለጥናል ብለናል በኩፊዎችና በበስሪዎች እዚህም ላይ እንደዛው ተመሳሳይ ነው ስለዚህ ላሚቱ حرف الجر ናት ከተባለ التوكيد ራሱ خبر ነው ማለት ነው ኢንሻአላህ ካፍታ በኋላ እናየዋለን السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قال ابن أب واسمه محمد الله في كل الأمور أحمد مصليا على الرسول المنتقى وآله وصحبه ذوي التقى وبعد فالقصد بذا المنظوم تسهيل منثور ابن آل الرومي لمن أراد حفظه وعسرا عليه أن يحفظ ما قد نثرا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته التوكيد أو اللام حرف جر زائد مبنية على الكسر التوكيد خبرنا من مجرور أيضا خبر مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره عفوا ضمة مقدرة على الآخر منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة الحرف الجر الزائد التوكيد خبر كهنا مرفوعنا مهون ياللبت بضمان من نبب ياللبت نقرقن بضمان لمن التنبب مزيقا كتب على حرف الجر الزائد زائدا يهون حرف جر لامو مالتنا كترقم أنصار نونجي آياسفر لقم يتبالو ومزائدانو يتبالو ከተግባር አንፃር ማለትም የገባበትን ቃላት በከስር እንዲነበብ የማድረግ ብቃት አለው ስለዚህ በሐርፈል ጀሩ ምክንያት የሚመጣው ከስራ የኸበርነቱን ረፍዕ ወይም ضማ አግዶታል ከልክሎታል ማለት ነው ግልጽ ነው ስለዚህ
خبر مرفوع على رفعه ضمة مقدرة على الآخر منع من ظهورها إيش؟ اشتغال المحل بحركة حرف الجر الزائد. طيب والجملة من المبتدأ والخبر جملة اسمية مستأنفة لا محل لها من الإعراب ነው. طيب ግን أصلي በሆነችበት ያለው ማዕናውን ልብ በሉ ومعنى إن وأن للتوكيد ላሚቱ ላመን ንስባ ትባላለች منصوب للتوكيد ወደ ተውኪድ የተጠጋ ነው ተውኪድ ኩልይ ነው ኩልይና ጁዝኢ የሚባል ነገር አለ በመንጥቅዮች ህግ ነው ብዙ ጊዜ ይሄን ጥናት የሚያደርጉት እነሱ ናቸው ይሁንና ግን ኩልይ ማለት የጋራ የሆነ ቃል የወል ስም ልንለው እንችላለን ኮመን የሆነ ነገር ነው ለምሳሌ ኢንሳን ኩልይ ነው ኢንሳን ማለት ሰው ማለት ነው ሰፊ ነገር ነው ሰው በኔ ሊገለጽ ይችላል ሰው ባንተ ሊገለጽ ይችላል ሰው ባንቺ ሊገለጽ ይችላል አፍራድ ይባላል የንጽብራቅ የወል ስም ነው ነኪራ ነው ኩልይ ይባላል እሱ ግልጽ ነው ይሄ طيب ሌላው ጁዝኢ የሚባል ነገር አለ ጁዝኢ ማለት ደግሞ የወል ያልሆነ የጋራ ኮመን ያልሆነ ቀጥታ ስፔሲፊክ አንድን ሰው የሚጠቁም እኔ ለምሳሌ መሐመድ አሚን ብባል ይሄ ቃል ለኔው ነው ይሄ ስም ለኔው ነው ኻሊድ ብትባል አንተ ላንተ ነው የሚሆነው ሰዒድ ብትባል ላንተ ነው የሚሆነው ግልጽ ነው ይሄ ምን ይባላል ማዕሪፋ ወይም ጁዝኢ ልንለው እንችላለን ስፔሲፊክ አንድን ሰው የሚጠቁም ፕሮፐር ናውን የሚባለው ግልጽ ነው طيب አሁን የነ ኢነ ትርጉም አረፍተ ነገር ላይ ያለው ለምሳሌ ኢነላህ ገፉሩን እዚህ ጋር ያለው ትርጉም ጁዝኢ ይባላል ሙተዓይን ነው ማለት ያለችበትን አረፍተ ነገር ትርጉም ተረድተነዋል አውቀነዋል ኢነላህ ገፉሩን እዚህ ቦታ ላይ ነው ያገለገለ ያለው ተውኪድ የሚለው ግን ኩልይ ነው ልክ ኢንሳን እንደማለት ነው ኩልይ ነው ማለቴ አረፍተ ነገርን የሚያጠናክር ነገር በሙሉ ከዚህ ላይ ይገኛል ለምሳሌ ለተውኪድ የሚያገለግሉ ነገሮች መሃል ላይ ያገለግላል والله ካልኩኝ ለምሳሌ ነገሩን ያጠናከርኩት ነው ቀጥሎ የሚመጣው ነገር ላም ከተጠቀምኩም እንደዚሁ ተውኪድ ያረኩ ነው አረፍተ ነገሩን ያጠናከርኩ ነው ስለዚህ ተውኪድ ኩልይ ነው የኢነ ማዕና ከተውኪድ አንድ ክፍል ነው بالنسبة للجزئي ማለት የሚታወቅ የሆነውን አንዱን ከማስጠጋት ነው للكلي ወደ ኮመኑ ለዚህ ለኩልዩ አንድ ንጽብራቅ ነው እንደማለት ነው ለኢንሳን እኔ መገለጫ እንደሆንኩት ሁሉ የኢነ ትርጉሙም ተውኪድ ለሚባለው ለኩልዩ ነገር ንጽብራቅ ወይም መገለጫ ነው ማለት ይቻላል ትርጉሙ በዚህ ነው የሚሆነው ላሚቱ አስልያ ባሆነችበት ጊዜ ነው ይሄን ምንለው طيب ላሚቱ ዛኢዳ ከሆነች ጥርጥር የለውም አያስቸግርም ومعنى ان وان التوكيد ነው ዝም ብሎ ላሚቱ የለችም انها زائده ናት ተብላለች ትርጉም ይላል ማለት ነው جميل ስለዚህ ይሄን ይመስላል ቀጣዮቹም እንደዚሁ ነው ولكن الواو عاطفه مبنيه على الفتح لكن في محل الرفع مبتدا مبني على الفتح لكن على حذف مضاف ايوه እቺን ደግሞ አሁንም ልብ በሉልኝ ولكن مبتدا ነው አራት ኢራብ አለ አራቱንም ገልጸዋለሁ مبتدا في محل الرفع مبتدا مبني على الفتح لكنه أو لكن على حذف مضاف مبتدا ሊሆን የቻለው ሙዳፍ ወድቆ ከሙዳፉ ቦታ ላይ እሱ ተቀምጦ እሱን ተክቶ ነው ሙብተዳ ይሁን ምን ነበር تقديره ومعنى لكن نبر ومعنى لكن للاستدراك لك እንደዚህ ነበር ومعنى የለም ትላይ ልብ በሉ ومعنى ان وان للتوكيد ብሎ ولكن ነው ያለው እንጂ ومعنى لكن አላለም معنى የሚለውን ቃል አልደገመውም ነገር ግን እዚህ ጋር ወድቋል ለምን ወደቀ معنى ያለው ካላችሁ ومعنى ان ስንል ያለው معنى ያለው ቃል ስለጠቆመው ነው ግልጽ ነው طيب ስለዚህ ومعنى لكن ነው على حذف مضاف ያለው مضاف የተባለው معنى ያለው جميل فحذف المضاف مضاف ودك معنى ያለው وأقيم المضاف إليه مقامه فارتفع ارتفاعه مضاف إليه مجرور ينبرو لكننا السن وكلا سبوت عليه تكأمته فارتفع ارتفاعه كذا بهلا السو مرفوع عندمي هنا
السم مرفوع هنا مضاف سيورك مضاف إليه تتكا مضاف إليه ستكا دقمو مضاف إليه ستكا دقمو يمضاف إعراب وسد السمالا مثالي ومعنى لكن بزين ساعات بنعربه من لو معناه مبتدا مرفوع على مطرف ضمة مقدرة على الآخر منع من ظهورها تعذر من لو سلازم مرفوع مبتدا جميل لكن الناس من نبر مضاف إليه في محل جر مضاف إليه نبر ميبالو نجر جن معنى يا لتشواك على ست ورق لكن يا لتشوا صوت على تتكاتش بتزواري مبتدا هنا تشسون وكلا عملا كتركم أنصار جن يا يودك ونجر يتصبان زنبلوم ليورك أي شيء مودكون يميت أكون نجر منور على لبت كعكبابي ولاي زيجا معنى يا لو تقوم إنه ندان قاتشوه له مالا طيب سلزي لكن مبتدا في محل الرفع مبتدا مبني على الفتح لكن على حذف مضاف تقديره ومعنى لكن نو فحذف المضاف وأقيم المضاف لمقامه فارتفع ارتفاعه أو لكن مبتدا مرفوع على مترفه ضمة مقدرة على الآخر منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة الحكاية هلت أو لكن مبتدا مرفوع على مترفه ضمة ظاهرة في آخره صوصت أو لكن مبتدا مرفوع على مترفه ضمة ظاهرة في آخره ولم من أول العالمية والتأنيث المعنوي باعتبار الكلمة أردت إعراب للاستدراك اللام حرف جر مبنية على الكسر الاستدراك مجرور باللام وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره الجار والمجرور متعلق بواجب الحذف لوقوعه خبرا تقديره كائن ومنسوب للتوكيد من نسبة الجزئي للكلي من نسبة الجزئي للكلي جزئينا كلي تنغاغرنا الله جزئي مالت مندنو كلي مالت مندنو أنستنا الله بزا مسارتنا وزيقا من الردو تمساساي طيب إيه عنده إعرابنا أو اللام حرف جر زائد مبنية على الكسر زائد الاستدراكي خبر الاستدراكي خبر مرفوع خبر مرفوع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الآخر منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة حرف الجر الزائد بلاميتو بحرف الجر الزائد بزائدة بهو حرف الجر مكنيات يمت أو حركة يإعراب حركة ما أكبت على بس مالنا كلام طيب والجملة من المبتدأ والخبر جملة معطوفة على الجملة التي قبلها الجملة هي باند لا يهونو لزانيو قارا مياز يهون المالتنا طيب وكأن للتشبيه وكأن الواو عاطفة مبنية على الفتح كأن في محل الرفع مبتدأ مبنية على الفتح لكن على حذف مضاف عندك قدموا مالنا تقديره ومعناه كأنه تقديره ومعناه كأن فحذف المضاف معنى ملو الدقة وأقيم المضاف إليه كأن ملو سبوتها تكمته فارتفع ارتفاعه لكن دسو مرفوع هنا مضاف سيورك مضاف بوتاليس السو سيوكل يسون إعراب تلابسنا لكن دسو مرفوع هنا مالا لكن لا يقلت سكوتار تمساسين متو بمتو معنى كأن ندبره من بلند من عرب أسايجال لك معنى إن ندال معنى مبتدانا ولا تعذر كلكلونا يالنو عرل كأن مضاف إليه نبر منه بزان ساعات نجرجن مضاف ودك مبتدا ودك معنى يالو كأن الصوتا تكمت الصوتا كأن سيكمت مبتدا هنا معنى قلت أنا عرل طيب وكأن الواو عاطفة مبنية على الفتح كأن في محل الرفع مبتدا مبني على الفتح لكن على حذف مضاف تقديره ومعناه كأن أو كأنه مبتدا مرفوع على مطرفه ضمة مقدرة على الآخر منع من ظهورها اشتغال محلي بحركة الحكاية أو كأن مبتدا مرفوع على مطرفه ضمة ظاهرة في آخره أو كأنه مبتدا مرفوع على مطرفه ضمة ظاهرة في آخره ولم من أول العالمية والتأنيث المعنوي باعتبار الكلمة طيب سنت إعراب مالتنا أعرات كأن بناء كأن حكاية كأن
منصرف معرب منصرف كأنه معرب غير منصرف سلزي سنتين إعراب آلات أرات إعراب آلات أراتهم كن على حسب مضاف نو هنا استولوا لي ليلاو بالفوا لي إندان الصانو كأن لي أرات إعراب لي نورات ميشلو إذا قلنا إنها بسيطة بسيطة بتبالبت إعراب نو يعربني على بسيط مالت غير مركبة كولت قال يتواقر قال አይደለም ብለን ከሆነ ነው مركبنا قال عند إعراب ነው የሚሆነው ባለፈው ላይ ጥቆማ እንዳረኩላችሁ ማለት طيب للتشبيه اللام حرف جر مبنية على الكسر التشبيه مجرور باللام وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره الجار والمجرور متعلق بواجب الحذف لوقوع خبرا تقديره كائن أو منصوب للتوكيد من نسبة الجزئية للكلية أو اللام حرف جر زائد مبني على كسر التشبيه خبر مرفوع على مترفي ضمة مقدرة من الآخر منع من ظهرها اشتغال محل بحركة حرف الجر الزائد والجملة من المبتدا والخبر جملة معطوفة على الجملة التي قبلها وليت الواطفة من يالفت ليت في محل رفع مبتدا لكن على حزب مضاف تقديره ومعنى ليت فحذف المضاف وكمل المضاف له مقامه فارتفع ارتفاعه ليت أو ليت مبتدا مرفوع على مترفي ضمة مقدرة من الآخر منع من ذهاب حركة أو ليت مبتدا مرفوع على مترفي ضمة ظاهرة في أوليت مبتدا مرفوع على مترفي ضمة ظاهرة في آخر ولا من أول العالمية والتأنيث مع اعتبار الكلمة للتمني اللام حرف جر من ياك التمني مجرور باللام وعلامة جره كسرة مقدرة من الآخر منع من ظهورها استثقال الجار والمجرور متعلق بواجب لا تدرك خبرا تقديره كائن للتمني أو أي منسوب من نسبة الجزئي للكلي أو اللام حرف جر زائد مبني على كسر التمني خبر مرفوع على مترفي ضمة مقدرة على الآخر منع من ظهورها اشتغال محل بحركة حرف الجر زائد الممنوعات للاستثقال والجملة من المبتدا الخبر جملة معطوفة على الجملة التي قبلها ولعل للترجي الواطف فمية لعل مبتدا في محل رفع مبتدا مبني على فتح لكن على مضاف تقديره هو معنى لعل فوزف المضاف وكمل المضاف للمقام فارتفع ارتفاعه أو لعل مبتدا منع من ظهورها حركة أو لعل مبتدا مرفوع على مترفي ضمة أو لعل مبتدا مرفوع على مترفي ضمة ظاهرة في آخره للترجي اللام حرف جر مبني على كسر الترجي مجرور باللام وعلامة جر كسرة مقدرة على الآخر منع من ظهورها الاستثقال الجار ومجرور متعلق بواجب لا تدرك خبرا تقديره كائن للترجي منسوب من نسبة الجزء الكلي أو اللام حرف جر زائد مبني على كسر الترجي خبر مرفوع على مترفيه ضمة مقدرة على الآخر منع من ظهورها بحركة حرف الجر زائد الممنوعات للتعذر والجملة من المبتدا والخبر جملة معطوفة على الجملة التي قبلها والتوقع الواطفة من الفتاة التوقع معطوف تبعه بالجر على مسجل كسر ظاهرة في آخره أو التوقع ما لا تمشي على معطوف وللمعطوف يكون معطوف عليه تبعه بالرفع وعلى مترفي ضمة ظاهرة في آخره بتأم فتن يركض مجرش علي مجمر علي يدقق من وصله بتأم قلال صلاه إن شاء الله إذا ربت مرتلاتين زقايكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قال ابن أب واسمه محمد الله في كل الأمور أحمد مصليا على الرسول المنتقى وآله وصحبه ذوي التقى وبعد فالقصد بذا المنظوم تسهيل منثور ابن آل الرومي لمن أراد حفظه وعسر عليه أن يحفظ ما قد نثرا